Bonjour tout le monde. Alors, fin de la vidéo, Inch'Allah, on va vous un résumé bien détaillé de la scène 2 d'Antigone. Mais avant, on va faire un petit rappel de ce qu'on a vu dans scène 1. Le prologue commence par présenter les personnages de l'histoire en donnant quelques informations sur chacun d'eux. هنا المقدم المسرحية دخل وبدا تيقدم لنا الشخصيات دونتيغون، وفي هذا الأثناء كانوا كاملين فوق الخشبة د المسرح، كل واحدة شنو كان تيدير. وسبق لي ذكرت أنه بدا بلو بيرسوناج كي غروند امبورطونس حتى لو موان امبورطون، يعني من المهم للدور أقل أهمية. Ces informations portent sur leur nom, leur fonction, leur action, les relations entre eux. هاد المعلومات كانت على الاسماء ديالهم، الدور ديال كل واحد فيهم في المسرحيه، مواصفاتهم وايضا العلاقات اللي كتربطهم، والقدر ديال كل واحد فيهم. مثلا أنتيغون و ايمون والام ديالو اوريديس غيموتوا في الاخر ديال المسرحيه. Puis il précise d'où va commencer l'histoire. C'est juste après la mort des deux frères Étiocle et Polynice. Et l'interdiction de Créon d'enterrer le corps du petit frère. Le prologue عاود لينا الأسطورة اليونانية دوديب والصراع الأبناء ديالو بولينيس إيتيوكل حول الحكم، وفي الأخير الإخوة تقاتلوا وقتلوا بعضياتهم. وهنا كريون الملك رفض يدفن الجثة ديال بولينيس لأنه كيعتقد أنه خائن، وخبر الشعب ديالو بأن أي واحد حاول يدفن بولينيس غيموت هو أيضا. وهنا تتبدا المسرحيه دأنتيغون. وللإشارة فقط، هاد القصة ما هي إلا أسطورة كان الهدف منها توعية الناس في هذاك العصر وفي عصور مختلفة بمسألة التمرد على نظام الحكم المستبد من خلال الصراع بين أنتيغون وكريون. والمؤلف ديال أنتيغون الأصلي هو سوفوكليس، وقام جون أنيو بإعادة الصياغة ديالها في القرن العشرين، وضاف ليها بعض الشخصيات على سبيل المثال لا نوريس المربيه ديال لا برانسيس أنتيغون والاخت ديالها إسمين، واللي غتكون المحور ديال لا سين 2. Alors scène 2, la nourrice et Antigone. La nuit, la nourrice est entrée dans la chambre pour voir si elle n'est pas découverte, mais elle trouve le lit froid et personne dedans. Elle guette alors le retour de la jeune fille qui était sortie. المربيه دخلت الغرفه ديال أنتيغون باش تشوف واش مغطيه من البرد، ولكن لقاتها ما كايناش والفراش ديالها فارغ، وبقات تتسناها ترجع. À l'aube, Antigone rentre sur la pointe de ses pieds. La nourrice la surprend et lui demande d'où il venait. Elle répond en parlant du jardin et de la beauté de la nature. La nourrice ne croit pas ce qu'il raconte. أنتيغون من رجعت للقصر مع الفجر 4 du matin دخلت على الرؤوس الأصابع ديالها، وفاجأتها المربية وهي تتسناها وبدات تطرح عليها أسئلة: فين كنتي في هذا الوقت؟ وأنتيغون تتجاوب بأجوبة لا علاقة مع السؤال، تتقول لها الجو زوين والجاردان كوم اون كارت بوستال، يعني لا علاقة. وهذا اللي تنسميوه لو كيبروكو، سوء الفهم. Elle l'accuse donc d'être sortie pour voir un amoureux. Les ruines, dit oui. Et la nourrice se met en colère, pleure, assure qu'elle informerait Créon. Pense à la honte qu'elle aura quand il rencontrera Jocaste, la mère d'Antigone, là-haut. La nourrice شكات فيها خرجات تقابل شي عشيق ديالها، وهذا الشيء عندها غير مقبول حيتاش أنتيغون اون برانسيس وخاصها تحافظ على الصورة ديالها. أنتيغون ما نكراتش وقالت ليها فعلا مشات تقابل العشيق ديالها، وهنا كانت تقصد خوها الميت بولينيس. الوغ لا نوريس تقلقت عليها بزاف وبدات تتبكي وهددتها غتفضحها الملك خيون الى عودت مره اخرى. لا نوريس انبها الضمير ديالها وبدات تقول ليها كي غندير نقابل الام ديالك جوكاست منين نموت وانا ما عرفتش نربيك. جوكاست بالمناسبة الأم دأنتيغون انتحرت من اكتشفت راسها تزوجات بالابن ديالها. La jeune fille, ou bien la jeune princesse, lui affirme donc que sa mère sait pourquoi elle était sortie
pour qu'il ne pleure plus. هنا أونتيغون قنعت المربية ديالها بأن الأم ديالها عارفة علاش هي خرجات، يعني ما عندهاش علاش تقلق. الوغ بهذا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال هاد لاسين. جيسبر كو توت اي كلير. اللي عنده شي تساؤل مرحبا بالتساؤلات ديالكم، مرحبا بالاقتراحات ديالكم. كنشكركم بزاف على الإصغاء ديالكم. اي à la prochaine. ميرسي.